بالنسبة للشخص الذي يمارس نقول تجارة المخدرات، إذا المشرع يقول له تجارة المخدرات، ونقول أنه تاجر يمارس تجارة وهي شراء من أجل إعادة البيع مادة وبضاعة غير قانونية، غير مسموح لها بترويجها قانونا. إنه في الواقع ما بني على باطل فهو باطل. إذن هنا هذا الشخص هذا ما يمكنش أننا نقوم، لأن هناك شروط لالتحاق بمهنة التجارة شروط متعلقة بالتاجر أي الأهلية ديالو المدنية والتجارية، وشروط متعلقة بالعمل التجاري. يجب أن يكون كذلك هذا العمل التجاري مشروع من الناحية القانونية بطبيعة الحال، ويسمح به القانون لترويج مثل هذا. إذن الاتجار بالبشر أو الاتجار بالمخدرات أو بالمواد الفاسدة أو بطبيعة الحال هذا ممنوع منعا قانونيا، بل أن الشخص الذي يقوم بذلك يعاقب جنائيا ويعاقب مدنيا بأن بطبيعة الحال بأن لا تصبح له الأهلية. إذا كان يمارسها من قبل لا تصبح له الأهلية التجارية ويسقط حقه في ممارسة العمل التجاري لمدة معينة. إذا ما هو مسموح بالترويج به هو البضائع والخدمات المسموح بها قانونا والمرخص لها بموجب التشريع الجاري به العمل.